السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بعد مده شحال هذا ما بقيتش خيطت في الماكينه، ودابا بغيت نخيط وما خيطتش ليا. نشوف السبب. انتم كما كتشوفوا معايا خيطت ولكن راه والو. شحال هذا ما بقيتش بركت في الماكينه. واش وانا قلبت نقلب على السبب، قلب على السبب زعما واش البرا ما هبطاش، خصها تهبط. وقلبت عاوتاني الكروشي، واش الكروشي حتى هو واش فيه شي مشكل. الكروشي مزيان، البرا هي هذاك المستوى ديال الهبره هو هذاك. يعني المشكل انايا في الخيط، راه الخيط اللي ما كانش كنركبو مع كيف صافي الخيط كنركبو من هاد الجهة هاد، من هاد الجهة اللي كتبان لك بحال مسطحة شويه. هو الخيط خصو يركب من هاد الجهه، من هاد الجهة بحال محفره، البرا اللي بحال محفره بهاد الطريقه. يعني مشكل بسيط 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 كنت غنجيب عليه المعلم. دابا مزيان. اما ملي كنديرو الخيط، كانت الخيط داخل من هاد الجهة، داخل من هاد الجهة اللي كتكون فيها البرا محفره. اما لو دخلنا من هاد الجهة راه ما كتخيطش نهائيا. يعني السبب بسيط.